هذه الليلة نصف من شعبان، والاحتفال في حسينية أهل النجف. وسمعت مقطوعتين قبل أن أكون بخدمتكم بين أيديكم. أولها نسيم بحراني للإمام المهدي سلام الله عليه. سمعت نسيمه، شممت نسيمه من البحرين، من الأخ الشاعر محمد فيصل ربيع الله يحفظه ويعزه ويأيده. ونسيم البحرين خاص، أنا لا أعرف بقعة في عالمنا الشيعي تحملت من أجل أهل البيت عليهم السلام كما تحملت البحرين وأهلها. والإشراقة الثانية الأخ العراقي الذي كان يذكرني بزحف ملايين الأمة لاستقبال الإمام المهدي صلوات الله عليه، وسأذكره. بحريني، نعم، الثاني بحريني، الأول بحريني، ذكرته. وفي هذه الحسينية، إذا دخلت الحسينية لابد لي أن أتذكر في نفسي المرحومين العلامة السيد عادل العلوي والحج مهدي الروحاني، وهم الآن عند ربهم، لكن يؤذن لهم أن يزوروا أهليهم، ولا بد يزورون هذه الحسينية، هذه متجرهم، كانوا يتجرون بها لربهم ولخدمة أهل بيت النبي صلى الله عليه وآله رضوان الله عليهما. أسأل الله أن ينور قلوبهم وأن يعطيهم في الآخرة ما يحبون، وأن يحشرهم مع أئمتهم الأطهار، وأن يلحقنا جميعا بهم إن شاء الله. عندما أتحدث عن الإمام المهدي روحي له الفداء في حسينية النجفية، لابد لي أن أذكر موقع النجف والعراق عند الإمام سلام الله عليه. أبدأ أولاً بأن فاطمة الزهراء سلام الله عليها، التي قلما تبسمت دخلت على أبيها رسول الله صلى الله عليه وآله، نهض يقوم لاستقبالها ويجلسها يده، وفي مرة لنا رواية أنه قبل يدها، قال لها: بشراك يا بني يا فاطمة، المهدي من ولدك. بشراك يا أبتي، المهدي الموعود اللي حدثتكم عنه، وأنه حتم من حتم الله، وعد من وعد الله، هو من أولادك يا بنيتي. فتبسمت الزهراء روحي لها الفداء، وتبسمت ليلة النصف من شعبان، وتتبسم عندما ترى أن الإمام المهدي سلام الله عليه مشى بمسيرته العظيمة من مكة إلى المدينة، ثم إلى النجف، ثم إلى دمشق، ثم إلى القدس. ستتبسم عندما ترى راية أبيها رسول الله تخفق بيد ولدها الإمام المهدي روحي له الفداء. أيها الإخوة، الكل رووا وأكدوا على هذا الحديث الشريف
لو لم يبق من الدنيا إلا يوم لطوله الله حتى يبعث ولد المهدي فيملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. ما معنى لو لم يبق من الدنيا إلا يوم؟ يقول لهم هذا حتمي، هذا وعد الله، هذا قطعي، تنزل الدنيا وتطلع. يقولون العالم يفنى سنة 2000، يقولون في قنابل وأسلحة تفني العالم. أبدا، خطة الله قطعية، وعد الله. لما أخبر الله عز وجل للملائكة قال إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا له بهالمعنى يا ربي هذا آدم، هذا آدمي، نعمل إنسان، لكن أولاده هذا مخلوق من التراب، وأولاده بحسب فهمنا وما علمتنا أنت رح يطلع منهم طغاة ويسفكون الدماء ويفسدوا في الأرض، ما يخلون مجتمع، قتالين سفاكين الدماء. أولاد آدم، نشوف أولاد آدم الآن ماذا يصنعون. الله ما قال لهم لا، كأنه أقرهم، قال لهم بس أنا أعرف ما لا تعرفون، أنا عندي خطة أخرى. ما هي خطته سبحانه وتعالى؟ قل أنا صحيح ما تقولونه، والطغاة أكثر الأوقات قلما حكم الأنبياء، أكثر الطغاة يحكمون ويظلمون ويفسدون في الأرض ويسفكون الدماء، لكن يأتي وقت أنا أضع حداً لكل ذلك وأقيم دولة عدل تمتد أضعاف حكم الطغاة إلى يوم القيامة، فلا يكون بعدها ظلم أبدا. ويا لليوم المبارك الذي ينادي فيه جبرائيل من فوق الكعبة بلغات العالم، فيسمعه كل قوم بلغتهم: يا أهل الأرض كفاكم ظلما، وقف، قفوا، ستوب، هذا المهدي جاءكم، يلا أطيعوه، بايعوه، امشوا معه. إذن الذي يتساءل يا ربي كيف الله يصبر وكيف يحلم وكيف هذه الاضطهادات اللي نراها في تاريخنا، وخاصة نحن الشيعة أكثر فئة ومذهب في العالم عانينا من أنواع الاضطهاد إلى الآن بعدنا إذا تكلمنا على زعماء بطون قريش يقتلوننا. هذا الاضطهاد يا ربي كيف أنت صابر؟ على مر التاريخ لاقى المؤمنون الصالحون المستضعفون، لاقى خاصة شيعة أهل البيت عليهم السلام ما لم يلاقه أحد، أنواع الاضطهاد. هذا يقول نعم يصبر، نعم له حكم سبحانه وتعالى، لا نعترض، نقول أن ما دام يدير المجتمع والحياة والكون عالم بالمطلق وحكيم بالمطلق عز وجل، إذا ما لا اعتراض عليه، هو أدرى. في عنا رواية أن الله عز وجل كيف أرى إبراهيم ملكوت السماوات والأرض، أخذ للسماء، أخذه، انظر إلى الأرض، ثم دنا فتدلى، يعني انظر إلى ما هو أسفل، نظر إلى الأرض فرأى شخصا يريد يرتكب معصية، مثلا يقتل واحد، فدعا عليه
فمات. الثاني كذلك، الثالث كذلك. الله عز وجل قال له: يا إبراهيم، أنت الآن في مكان دعاءك مستجاب، اترك لي عبادي فإني أرحم بهم منك. أنا أحدثك، أخبرك، الأول اللي قتلته بعد 7 أجيال يكون من أولاده صالحون كذا وكذا، الثاني قصته كذا، الثالث قصته كذا. قال له: إذن يا أبا الأنبياء اهبط رجاء، اترك لي عبادي، أرحم بعباده من غيره حتى من الأنبياء. إذن له حكمة، له حكمة. لماذا غيب الإمام؟ له حكمة. ويسألون: وطالت غيبته؟ نعم طالت. رسول الله يقول: حتمي ولو طالت غيبة ولدي. هو خبر عن غيبة ولده، ولو طالت غيبته ظهوره حتمي، روحي له الفداء. ماذا يصنع؟ قالوا لي في هذه الأيام إيرانيين مسوين نشيد وبوسائل التواصل الاجتماعي يقولون: خلينا نعمل، نحن نقرأ أدعية نسوي حتى الإمام يخرج من غربته، مسكين غريب، حتى يرجع يعيش حياة طبيعية. ذول ما يعرفونه، ذول على بساطتهم. الإمام سلام الله عليه الآن يقول: كيف يعيش؟ تريد تعرف كيف يعيش الإمام عليه السلام؟ إن الله جعل الخضر علامة للإمام. الخضر كله إنما خلقه حتى إذا واحد يسأل: ماذا يعمل المهدي في غيبة؟ نقول له: اقرأ سورة الكهف. ماذا يعمل الخضر في غيبة؟ يشتغل ليل نهار، يركب سفينة، يروح من هنا يروح من هنا، راد يتعلم. عنده نبي الله موسى من أولي العزم، قال: روح إذا وجدت، إذا قبل أن تكون تلميذا روح اتعلم منه. هذا الخضر اللي هو كما يقول الإمام الرضا سلام الله عليه، والرواية عندي صحيحة، يقول: إن الخضر شرب من عين الحياة فهو حي لا يموت حتى ينفخ في الصور. يعني يبقى، كل دولة الإمام يبقى وبعدها. يقول: وإنه ليحضر إذا ذكر، فإذا ذكرتموه فسلموا عليه سلام الله عليه. يحضر مش شوية، عنده قدرة على أن يحضر. إذا نوع من الوجود متعدد. كذلك أئمتنا. الخضر هو الآن منين يأخذ برنامج العلم اللدني؟ من الإمام صلوات الله عليه. قال الإمام الصادق روح له الفداء: لا بد له من غيبة، ونعم المنزل طيبة. أصل مسكن المدينة، بس يروح في شرق الأرض وغربها. وما ب30 من وحشة، عنده 30 جندي الأبدال، هؤلاء جنود الله في الغيب، اللي يشغلهم يعطيهم الإمام برامج: روح إلى روسيا اعمل الشغلة الفلانية، روح إلى القرية الفلانية اعمل الشغلة. برنامجهم، لهم برامج ويعطيهم مهماتهم، ويتحرك أحدهم ما يحتاج له لا جواز سفر ولا فيزا ولا سيارة ولا طيارة ولا مصروف، يظهر عندما يريد ويختفي عندما يريد، كمل شغله. وما ب30 من وحشة. ويؤنس الله بالخضر وحشته، ويصل به وحدته أيضا معه. إذن صاروا 32. هؤلاء قد يكونوا قدموا لك خدمة أنت ما تعرفها،
مساكين البحر اللي الخضر خرق سفينتهم وعابها ما يعرفون، يقول الحمد لله. اجوا شرطة الملك يأخذون السفينة السالمة، شافوا هذه مضروبة ما أخذوها، الحمد لله. ما يعرفون قصة ضربها أنها كانت من الخضر. كثير من الأعمال يعني هناك هيمنة إلهية على مجرى التاريخ وصراعات الدول. الآن صراعنا مع اليهود هذا ما فيه عناية، فيه رعاية يديرها، كل يديرها رب العالمين عز وجل، يديرها بألف وسيلة ووسيلة. من أبرز وسائله الإمام المهدي وجنود الغيب. ليلة القدر ينزل برنامج سنوي للإمام المهدي روح له الفداء، ينزل يقولون تقولون أئمتكم يوحى إليهم يعني أنبياء. أقول لهم ما أقل فهمكم أيها البدو. الوحي منه وحي نبوة ومنه وحي إمامة، منه وحي لأم موسى، منه وحي للنحلة. الوحي أنواع. يقولون من سنقول يوحي الله إلى الأئمة؟ نعم يوحي إليهم وحيا يناسبهم. ملك يتكلم، يلقي الله في قلبه برنامج يسلم له ليلة القدر في أمر نفسه وأمر الناس، يعني برنامجين: برنامج أنت ماذا تعمل، وبرنامج توزع على الخضر وعلى الأبدال 30. يعمل، اشتغل ليل نهار، ولا تخاف، لا تخاف عليه، مكلوء بربه. يتحرك ويرجع إلى المدينة. أين يعيش في المدينة؟ ما نعرف، يمكن غرفة في بستان يعيش هناك، وعنده مكانة مأمون محروس مضمون فيه مواريث الأنبياء. وعندنا رواية تقول سيف ذو الفقار عنده إذا حان خروجه يخرج من غمده، يطلع السيف من الغمد. عنده سراج إذا حان وقت خروجه هو يضيء الإمام. يتحرك إلى مكة، يتحرك إلى مكة، يصل إلى مكة فيرسل له الله عز وجل أصحابه 313 زبدة شعوب العالم. هؤلاء الأصحاب يقول لما بعضهم ما يعرف الآخر، لما يلتقون ويتعارفون كأنما هم أولاد أب وأم، مثل يعرفون بعضهم من زمان، نفس المنهج، نفس الصلاة، نفس العقائد. بعد أحدهم كل واحد منهم عنده الاسم الأعظم، اسم الأعظم بس عند سلمان، غير المعصومين من الصحابة ولا واحد عنده الاسم الأعظم. كل واحد من هؤلاء قل إن الأرض لتفتخر، تقول مر علي اليوم أحد أصحاب المهدي. هؤلاء ماذا يكونون؟ خلاصة مسيرة الإمام روح له الفداء في مكة بعد خطابه إلى العالم لعله حوالي شهرين، ويجمع من الذين يأتون إليه من الحسا والقطيف والبحرين والحجاز وغيره، يجمع 10,000 غير 313، ويتحرك بهم إلى المدينة. عنده أيضا مهمات في المدينة يكملها، ويسيطر على الحجاز كله بدون قتال. واليمانيون يأتون يأخذون مكة وهو يظهر في حماية اليمانيين. طيب، ثم الإمام سلام الله عليه إذا كمل شغله يسلم الحجاز والخليج كله، كل عقل الخليج تشوفوها مصفوفة تنتظر الإذن من الإمام. يا سيد يا سيد، وإحنا طبيعته. طيب،
كمل الإمام، سلم اليمن والحجاز والخليج إلى اليماني وعلم ماذا يفعل. هو عنده هدف، عنده برنامج ماشي فيه. تحرك إلى العراق، يظهر أنه يتحرك قبل جيشه. وكيف يدخل إلى ظهر الكوفة؟ ظهر الكوفة النجف. الرواية تقول يدخل إلى ظهر الكوفة في 7 قباب من نور لا يعلم في أيها هو، يعني سرب طائرات، بس قباب نوع آخر من الطائرات. هو يصل كأنه ما يخبر أحد، عنده برنامج، ربما زيارة جد أمير المؤمنين والحسين والأئمة عليهم السلام. جيشه يرسله بقيادة أحد أصحابه أيضا بطي الأرض يدخل. فإذا دخل ظهر الكوفة يقول أعلنوا الإمام، يعلن أن الإمام المهدي ظهر وهو في النجف. تأتي سيل العراق أضعاف زيارة ال40. حتى المسيحيين والسنة والكل، شوف هذا المهدي نداء سماوي باسمه، خلينا نشوفه نتفرج عليه. يأتي سيل الإمام صلوات الله عليه. الرواية تقول ينصب له منبر في وادي السلام، معناه أن الملايين ربما تكون متصلة من كربلاء إلى النجف. فإذا ركب عليه، الرواية تقول له فرس بين عينيه شمراخ يضيء، وإذا ركب عليه رآه أهل الأرض. يعني هذه مرسلة تلفزيونية، يقول له حصان، هو حصان. لما يجلس يراه أهل الأرض في البث، الإرسال إلى العالم، فيخطب صلوات الله عليه. يقولون بعض الناس ما يعرف ماذا قال الإمام، بس ينظر إليه، ينظر إلى نور وجهه ويبكي. إذا كمل خطبته صلوات الله وسلامه عليه يأمر بنشر راية رسول الله، يعني بدأت الحرب. المدة كلها ما ينشرها. أمير المؤمنين سلام الله عليه سلمه النبي رايته اللي نزل بها جبرائيل، مخمل يميل إلى السواد، وفي خطوط بيضة، وفي طرف منها مثل حجر معقود، أعرف درة حجر جايبة جبرائيل معقود بطرفها. هذا شو يعطي شعاع يرعب الأعداء. قال له يا علي، هذه راح تحاربك، إذا 6 أيام حاربتك بالبصرة وما انتصرت عليها، اليوم السابع افتح رايتي. فتحها باليوم السابع، إلى الظهر كانت منتهية المعركة. يقول في صفين لما طالت المعركة طلبوا منه أن يفتح راية النبي، راية ولها تشكيلاتها ولها خدمتها، لها الملائكة معها. شفت السنة يرون مثل نعيم ابن حماد وغيره أن المهدي عندما يظهر يكون جبرائيل عن يمينه وميكائيل عن يساره. اللهم صل على محمد وآل محمد. بعد عندنا مثل جد أمير المؤمنين، إذا في معركة يكون عزرائيل وراه أيضا، هو ليقتلوهم، هو يأخذ رواحه، عزرائيل خلفه. طيب تدخلوا، وسطوا الحسن والحسين، دخيلكم قولوا لأمير المؤمنين يفتح الراية، أهلكنا. فقال لهم أمير المؤمنين أمرني رسول الله صلى الله عليه وآله
أني أفتحها بس بالبصرة بحرب الجمل، وما يفتحها بعدي إلا المهدي من ولدي صلوات الله عليه. الإمام يقول انشروا الراية، وادي السلام ينشرون الراية، يعني لما يقول أن الإمام 8 سنين يصفي العالم، احسبوا من نشر الراية ذيك 4-5 أشهر اللي صفى بيها الحجاز والمنطقة، هذه ما تحسب من نشر الراية. طيب، نشر الراية سلام الله عليه ومعها ملائكتها اللي يقاتلون. بعدين الإمام سلام الله عليه يصفي العراق، تأتيه رايات خراسان، يأتيه حاكم إيران والقائد العام لقوات المسلحة شعيب بن صالح، يمكن الإمام يسميه شعيب بن صالح، ويبايعونه. فالإمام يقول للخراساني ارجع واحكم، يعطيه البرنامج ويقول لي شعيب ابقى عندي. فينصب قائد القوات الخراسانيين قائداً عاماً لقواته سلام الله عليه. ليش؟ هاي أسلحة إيران إله يمكن يستعملها، وإن كان عنده أسلحة أهم منها. صف العراق، في العراق لما يشكل حكومة ويعطي حرية، في فئتين يظهرون، البترية والخوارج. البترية الذين يقولون أنه هذا الإمام المهدي طرح في خطأ، هو جاي يطرح إله من ناصر ينصرنا، نحن الأئمة 12 ظلمنا وقتلنا فمن ينصرنا. جاي يطرح الموضوع مذهبي شيعي، لازم يطرحه عام. بعدين هو يتبرأ من فلان وفلان وفلان، احنا نشوفهم زينين، نتولى أهل البيت ونتولى الصحابة، سموا البترية لأنهم بتروا أمر أهل البيت عليهم السلام. هذول يصفيهم. بعدهم خوارج رميلة الدسكرة. رميلة الدسكرة كل ما حققت فيها شفت المقدادية، مسلحين خوارج أعداء شرسين، 12,000 مسلحين، 12,000 مسلح. الإمام صلوات الله وسلامه عليه يرسل لهم 12,000 ويعطيهم لباس معين كلهم، ويأمر شيعته في رميلة الدسكرة يبعث لهم ألبسة، اليوم الفلاني البسوا هذا الألبسة واطلعوها، ويعطي أمره لهذا اللواء اللي يبعث 12,000 قلهم ادخلوا هذه المدينة فمن لم يكن لابسا مثلكم فاقتلوه. ذولك ما عندهم الألبسة هذه، ويصفيها، صف العراق، ثم يتحرك صلوات الله وسلامه عليه إلى الشام. السفياني صحيح من ذرية أبي سفيان، لكن خلفه بهذه الحرب اللي نحن فيها تنكسر دولة إسرائيل، يضطرون اليهود أن يقيموا دولة مشتركة عربية ويهودية. ولكن السفياني لا، اليهود في العالم يبقون ويناصرونه والغربيين يناصرونه، ويحكم سوريا والأردن وفلسطين، وتكون للإمام معركة شديدة معه ويكتسحه، ويدخل بيت المقدس سلام الله عليه. هذا التحرير الكامل. إذا الآن تتحرر القدس بنحو
شكل من الأشكال، وهو مقدمة لتحريرها الكامل على يده صلوات الله عليه. والرواية تقول أنه يخرج لليهود من جبل بفلسطين أسفاراً من التوراة ويقرأها لهم بالعبري مثل أحسن حاخام، هو اللغات كلها يعرفها، يتكلم بأي لغة يقول بلبل فيها، تقول لغته الأم. يقول ذلك المجلس يظهر مجلس عالمي أيضا يرونه، فيؤمن له من اليهود 30,000 يسلمون. حينئذ والدول العربية والإسلامية كلها، مصر تأتي وتبايعه، غيرها تركيا. في هالحالة الغرب يتحضر لحربه. هذا شو ب8 أشهر وإذا به صار قوة وماشية. الإمام سلام الله عليه يصدر لهم بيان يخبرهم لا تستعجلون، انتظروا في اليوم الفلاني في المدينة الفلانية مكان الفلاني الساعة الفلانية ينزل عليكم المسيح عيسى بن مريم سلام الله عليه. ويطلعون وإذا به ينزل ويقول لهم ليش تحاربون المهدي؟ طبعا لما ينزل ينشغل به الغرب وملايين وجيزوس، ومو بس المسلمين طلع ابن نبيهم، احنا اجا جيزوس بكله ويفرحون به. وحينئذ هو قل لا تحاربوا المهدي، تفاوضوا معه. ويرسل الإمام سلام الله عليه وفدا يتفاوضون. والرواية الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله آخر هدنة تكون لكم مع الروم، في رواية مع بني الأصفر، على يد المهدي من ولدي سلام الله عليه ل10 سنين. يتفقون عدم الحرب إلى 10 سنين تهدأ الأمور. الإمام يرجع يبني دولته، وعيسى يبدأ بالمجتمعات الغربية، يشغل القساوسة والراهبات والكل، يعطيهم دروس درسوها دروس بهالطريقة بالتدريج حتى يجذبهم. وبعد 7 سنين يرى الغربيون، شوفوا أيها الإخوة، التكبر ليس من اليهود، اليهود تابعين. ل5 مرات استعملوا حق النقض أنه ما نريد إيقاف الحرب، شوفون قتل مجازر، لا توقفوا. هذا التكبر هناك، مركز الكبرياء والتكبر والطغيان هناك. فيصرون لازم نقاتله. عيسى يحاول معهم ما يقبلون، راح ينسحب البساط من تحت رجليهم. حينئذ عيسى سلام الله عليه يأتي إلى الإمام، يعلن انحيازه إلى الإمام ويصلي خلفه. مو لما ينزل كما تصور روايات لتمدح الشام، ينزل عندها المنارة الشرقية هنا، ينزل أبداً، ينزل لجماعته ادخره الله، لأن تكون العقدة أمام المهدي عبادة. قل له روح أنت تولاهم قنعهم. لأجل هذا الله عز وجل إلى الآن 2000 سنة مخليه في السماء مدخرة لهذه المهمة العظيمة. وحينئذ لما ما يقبلون تكون الحرب الكبرى بين الإمام الملحمة العظمى وبين الروم، فينتصر روحي له الفداء، ويدخل هو وعيسى إلى العواصم الرومية ويستقبلونه بالتكبير. ليش بالتكبير؟ عيسى معلمهم 7 سنين كان يدرسهم. وحينئذ يقسم الأرض إلى 313 ولاية، ويسلم كل واحد من أصحابه ولاية صلوات الله عليه.
عاصمته أين؟ أيها النجفيون، أيها العراقيون، عاصمته العراق، عاصمته الكوفة بمعناها الواسع، مسكنه روحي له الفداء في السهلة هناك، هذه عاصمة العالم. سيأتي يوم يصدر أمر من السهلة من الكوفة فيشمل الأرض ب4 قاراتها. يا لتلك الدولة العظيمة ويا لذلك اليوم العظيم. نحن على يقين بأنه سيكون حتم من الله، وعد من الله. عجل الله فرج العالم بك يا سيدي، والسلام عليكم ورحمة الله.